اروحوا نطيبوا عشانا كيف كيف، عشاء بنين وبحشوه وحده نديروا 3 طيابات. oui، 3 طيابات. يعني في اي عائلة جزائرية كاين اللي ما يحبش الطوماطيش، كاين اللي ما يحبش الفلفل، كاين اللي ما يحبش الباذنجان. ارواحوا بحشوه وحده نديروا الحل. المهم نجيبوا الطوماطيش كيما راكم تشوفوا، la sauce tomate. انا هذيك هي طريقتي كيما شفتوا. نرحيوها، نجيبوا المقله نديروا فيها البصل، زوج سنينات ثوم وشوية viande hachée، نقليوهم مليح. وفي مقلة واحدة اخرى نجيبوا الباذنجان ديالنا اللي كنا حطيناه في الزيت يتقلى مع مغرفه كبيرة تاع مايزينا. هنايا ما يشربناش الزيت بزاف. المهم هنا جينا نشكلوهم كما شفتوا، الباذنجان، الحشو ديالنا la sauce tomate. نديروا الباذنجانات هكا في قالب كيما هذا، ولا عندكم bol ولا ديروه la viande hachée، la sauce tomate. نقلبوها، نديرو bien sûr ال papier film باش يعاوننا باش تتقلب. بالنسبة للطبق الثاني درت الدولمه فلفل، bien sûr بنفس الحشو، زدت له كمية قليله من الروز طايب والمعدنوس وحطيته في الفلفل هكذا ولا لي دولمه. حطيتهم في ال air fryer، bien sûr تحمروا لي كلي قليناهم، وحطيت معاهم la sauce tomate اللي كنا وجدناها من الاول، رابينا عليهم الشيدار. هنايا الطبق الثالث هو غراتان تاع البطاطا. بعد ما قليت البطاطا دوائر، جبت نفس الحشو ودرتهم في هادو les ramequins صغار. درت بطاطا، viande hachée، la sauce tomate، زدت البطاطا و la sauce tomate وشوية شيدار من الفوق، وحطيتهم كامل في ال four يتحمروا لي برك، يديو هذيك التجميره. والاطباق ثلاثة راهم واجدين. ما تنساوش j'aime، commentaire، partage و abonnez اذا ما راكمش abonnés.